على كل عطية وقت. علي، شوف، اسمع اسمع، تفضل، ما يدوي تو. مسألة قانونية وأن الاستقالة ما تقدمش في الجمعية، في الجلسة. هذه قانون الساعة احنا كنا نقدموا الدراري، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يرحم المشكل. راه automatiquement ملي كيتقرا التقرير التقرير automatiquement باش تعرفها. دابا هاد الاخوان ما قدموش استقالة في الجمع العام، قدموها قبل، اذا ما كيبانش فيهم الجمع العام، كتبت فيهم الاجتماع قبلي. حنا مادام ما كانش اجتماع قبلي ما تناقش الاستقالة. الاخوان معنا. معنا. كيف ما توصلش بالمستحقات ديالو باقي سنه. خليه الرئيس قال لك 7000 درهم باقي تيسال. فاذا به تنتفاجئوا بالتقرير المالي تيقول لنا بان المستحقات ديال السيد، واش هادشي صحيح؟ واش باش نجاوب؟ لا، علي علي ماشي لك ما صحيح معك كل انا ولا حكى باش يتكلم. كاين bon touche كما كاين صحيح 5000 درهم وكاين الضرب. هادو هما الاوراش اللي كاين في ال terrain. هادو هما الناس اللي كيتسالونا الديون، ها هما حكات فيهم حنا. وبالنسبة للعتب؟ ما العتب؟ العتب اللي شرينا. كاين سابقات. صافي مشكل. سابقات كواريزي، ها جيليات، صبابط. هادشي خصنا نعرفوا. احنا كنقولوا باش كاين، احنا كنقولوا باش معاك، احنا كنقولوا راه الناس نفس السابقات، الناس نفس السابقات، الناس نفس السابقات. بلاتي يا سي، بلاتي السيد، خليك يكمل، انا يكمل نوض. راه باقي الاخ، راه طلبك، لا غير صاحبي، راه باقي لا طلبك نوض نرجع عندي. سي الرئيس، كاين راه يترون. عطيتني كلام واش غنبقى نجاوب؟ هي اننا مدرب شاف حمراء و banc de touche وخارج مع الجمهور، وحنا مقيدين الفرقة وباغي نمشيو مع فين باغي. باش نفس هذا خطا استراتيجي. هذه شحال هذه انا متفق معك 100% فيها. هذه يا رئيس قال عندي سيدي تحيدوا ونجيب له مدرب اخر ولا اسمح لي. وانا دابا الا سولتي دابا الاخ السي محمد، راه خوك غيجاوبك، راه حنا دوينا مع السي محمد في الموضوع. لا لا، اسمح لي. لا، عري، السي محمد. انا حلو الانسان. انت عطيتي، قلتي لي جيتي عندي القهوة المشهد راه تيشوف، قلتي لي السي محمد راه وقع، احنا الماتش ما عندنا نديرو به. باش علاش ما جاتش دابا؟ علاش دابا كان قال لك عنده 3 سنين ما عندوش حق يقدروا الفرقة وهذاك الشيء، لانه ملي كندوي معاك كيقول لك اودي راه عنده ولاد والحالة الاجتماعية ديالو. ولا سيدي. علاش هادشي؟ لا لا، علاش هادشي؟ علاش هادشي ما يدارش؟ لا جاي، احنا حياتنا الاجتماعية. ولا جاي. دابا حنا شنو؟ علاش هاد اللي كان علاش ما يدارش الاجتماع الحاضر ديالك؟ 20 مليون. ما توصلناش. علاش ما توصلناش 5 المليون؟ ما بغاوش. لماذا؟ ما بغاش، ماشي غلط. عندك مقرر، كاين مقرر. كاين مقرر، بقى العمل، بقى ما جاش، بقى العمل. هو ايوا هاد 5 المليون في اطار اننا غادي تجينا، ما ناخذوش من 3 الملايين عند الشركة. ونبقاو نتسناو فيها السي. حسب علينا هي، حسب علينا باننا حنا تنمية، كنساهم هذا على التنمية. التنمية. هذا التنمية حسب الكبير. حنا دراري شباب سيدي كيعيشوا واحد الغبن، وخصوصا الدراري اللي مثلا حصلوا على حمراء وكذا، نتوما دابا. انساني، ما خصناش نمشيوهم. ما خصناش، بالعكس، حنا خاصني عطي الساعة. اش حدايا؟ الله يرحمك. لا لا، اش حدايا؟ ماشي حدايا، ماشي حدايا، ماشي. واحد 800 درهم ياك؟ 800 على الامر ولا 1000، الله أعلم. واش هذا الشيء يتوصل بهذا الشيء ولا لا؟ ربما هذا الشيء من الدوافع ديال الاستثمار. المهم على سنة الشهادة هو راه دار جا عندنا ودار اجراء ديما انه كيتقادى من مكتب ثاني جوج. سي رمزي، سي رمزي. رمزي، رمزي، سي سعيد. هو دابا من السي رمزي، أنا دابا قلت لك السي رمزي راه كيشد عليه شي حاجة وقيت هنا. انا قلت لك. وحتى انا جاوبتك، انا ما قلتش السي رمزي راه. لكن راه درتي مصاريف المدرب، حنا ما محددتيش شكون، ما عرفناهوش. مصاريف المدرب راه قلت لك 7 اشهر، راه قال لك المبلغ قسمين، الله يرضي عليك، قسمين. المبلغ الشهري ديالو؟ 50000 ريال شهر. 50000 ريال. حاجة اخرى؟ لا، خاصنا نعرفوا. شي حاجة اخرى؟ رمزي اخبار ناس 50000. هذه قلت لك يا سي عزيز. اخبار ناس 50000. هذه قلت لك حيت 19 واحد في المكتب بين انت اربعة اربعة ما كاينش.